ماشي حشومه عليك؟ واش ماشي عيب عليك؟ ديالو. ماشي عيب عليك؟ وصافي صافي. سميتيني لوبيا وسميتيني ماشي راجل، وانا مشارك معاك اربعة الاولاد. وانا والله الا عيالات الاصيليات اللي ديالنا بولاد ما كاع ما مسوقينش. والو. ما مسوقينش. شوف شوف. هادشي عندهم عارفين، مرا قابله الطريق بلاصتها والراجل قابله بلاصتو، كل واحد قاب هذا طريقه. الشيء اللي كاين. وشوف، وتا المدونة راه مزيانه الوالد. اييه. راه مزيانه لبنات الناس. هذاك الشيء اللي راه كاين. كاين بنات الناس مساكن اللي كيتكرفصوا. كيتكرفصوا. كاين بنات الناس اللي كيتعداو عليهم الرجال. ايلا ولدي. فهمتي؟ حنا ماشي نقولوا مثلا وكاين كاين انا عندها خمسة دراري، ستة دراري، ما كتقبض تا ريال دابا. تا ريال. تا ريال ولا ما كتقبضوا. والله العظيم. كيقول انا الحبس نمشي له، انا اللي بغيتي نديرو. المهم شوفوا المشاهدين، باش يلا. نكونوا معكم واضحين، واخا الوالد والوالدة ما غيبغونيش نهضر في هذا الموضوع، تبارك الله عليكم، وتنوجه واحد التحية كبيرة لولادي، الله يخليهم ليا. امين ولدي. يا الله ربي. يحفظهم ولدي، راه وليدات. آمين. ما الله يخليهم ليا. امين. وراه داز الاستئناف وتزادت لهم في النفقة 500 درهم للواحد ديال السكن و800 درهم للواحد ديال النفقه، باش غير تكونوا على بال، لحقاش راه سمعت شي مغالطات وسمعت شي كذوب كيتقال. اه يا ولدي. راه تزادت لهم النفقة وتزاد لهم السكن. 1000 1000 1300. ها؟ 1300 الواحد. 800. 1300 لا، درهم. اسمع غير اسمع، 800 درهم للواحد الوالد شحال دارت؟ 1300 درهم الواحد. لا، 800 درهم ضربها في اربعة. 16000. ضربها في اربعة. 16 16 32 64000. 64 زيد عليها 40000 64. ديال السكن. 64، لا لا لا، 4 هي 4، هي 104. 104، وكاين عاوتاني واحد 100 درهم اخرى ما عرفتهاش ديالاش. هذا هو الحكم المشاهدين. 104000. وانا اللي عليا نحط لكم الحكم، بغيتوا الحكم نحط لكم. ايوا بلا تيكذب. هادشي اللي كاين، الانسان راه تيكذب. خلي. الفلوس كتفرق العائلة كاملة. انتم كتشوفوا الاصلاحات، كانوا الناس بادين معايا من ايام نعيمه البدويه. كنطلب الله سبحانه وتعالى يرزقني ونقد على هذه النفقة هذه. راكم عارفين هذه خلصه ديال موظف. يا الموظف اولدي. خلصه الله. موظف. ودي بزاف هادشي بالله. انا ما حدي عندي الجهد وعندي القدره، راني ما غنعزاش في وليداتي، والله ما غنعزها في وليداتي يا مشاهدين، على راسي وعيني. ولكن انا المشاهدين نهار ما تبقى ليش المشاهده، ما عندي لا مشروع، ما عندي لا خدمه، ما عندي حتى شي حاجه. فالنهار اللي غنخرج نقول لكم المشاهدين راه ما لقيتش باش نخلص، وتسمعوني مثلا دخلت للحبس على النفقه، عرفوني غير ما بقاليش باش نخلص. راكم عارفين 100 كنت كنخلص 120000 وليت كنخلص دابا هذيك 90000 ما غتبقاش، لحقاش تستانف الحكم دابا من الابتدائي وقيل على ما اظن. الناس القانون يصححوا لي. دابا عاد نسول المحامي ديالي واش نخلص في هذه الفترة ديال ما بين الحكم الابتدائي وحكم الاستئناف، واش نخلص ديك 90000 باش تحكم الابتدائي ولا غنخلص هذا الشيء باش تحكم الاستئناف، يعني من الحكم الابتدائي لهنا. لا لا، باش تخلص دابا اللي تستاهل. لا لا، تخلص الاستئناف. الاستئناف. ما عرفت. الاستئناف. باينة يا. الاستئناف 100 وشي حاجه، 100. النقطة خويا يونس. 100 100 وشي حاجه. تعليق بزاف داير محاميين بزاف على ولادو، علاش؟ شوفي، سمعي هذه النقطة غنوضحها حتى هي للمشاهدين عايشه. ماشي على ولادنا درناهم. وخلينا نكمل الوالد باش واش خليك دابا تسلم واش دابا مزيان. الوالد، خلينا نشرح للمشاهدين ونشرحوا لهم هذه المغالطات كاملين. المحاميين درناهم على شكايات كيديه كانت كدار بينا، عندنا شكاية ديال الاحسان، وخلينا نكمل الوالد، شكايات كيديه كانت كدار بينا ديال الاحسان العمومي، وشكايات كنا دايرينهم حنا. يعني كل محامي مكلف كل محامي مكلف شكاية. بقضيه. يديروا غير اما راسو. الطلاق يديروا غير راسو. الطلاق داير. ديروا.